السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في عدد اليوم من جورنال فيغ جاب عنوان: الرجاء بدأ اليوم استعداداته لمباراة القمة أمام نهضة بركان. واستأنف فريق الرجاء الرياضي تدريبه اليوم الأربعاء استعدادا للمواجهة القوية اللي غتجمعوا بالنهضة البركانية السبت المقبل بالملعب البلدي ببركان. وكان من الطاقم التقني لفريق الرجاء اللاعبيه يومي راحه الاثنين والثلاثاء الماضيين بعد الفوز المهم اللي حققوا على حساب المولوديه الوجديه برسم الجوله الثالثه من الدوري الاحترافي. وارتأى الطاقم التقني اراحه لاعبيه يومين على اعتبار انه كينتظرهم برنامج شاق غيبدا بالجمعه المقبل بالسفر لبركان ثم مغادره الاراضي المغربيه نحو السنغال اجراء مباراه داب برسم دوري ابطال افريقيا ثم العوده للمغرب لمواجهه فريق شباب محمديه برسم الجوله الخامسه من البطوله الوطنيه. تدريب خاصه للاعب رجاوي مصاب. وفي التفاصيل كيخضع الدولي الكونغولي فابريس نغوما متوسط ميدان فريق الرجاء الرياضي لتدريب خاصه في افق عوده الانخراط في ميران فريقه الجماعي. وسطر الجهاز الطبي للفريق الاخضر برنامج خاص لنغوما كيستهلوا بالجري منفردا قبل العوده للمس الكره والتدريب مع زملائه بالفريق. وتعرض اللاعب المذكور للاصابه مع منتخب بلاده امام انغولا نوفمبر الماضي في التصفيات المؤهله لكاس افريقيا الكاميرون 2022 وفرضت الاصابه على فابريس نغوما الغياب على الفتره الاعداديه لفريق الرجاء بالاضافه لمباريات الفريق الثلاثه الاولى في البطوله الوطنيه. وظهر الدولي الكونغولي للمره الاخيره مع القلعه الخضراء في ذهاب نصف نهائي دوري ابطال افريقيا ضد الزمالك المصري. لاعب باريس يعود لتدريب الرجاء الرياضي. واستعاد فريق الرجاء خدمات لاعبه عمر بوطيب بعد التعافي من الاصابه اللي كان تعرض لها وحرمته من الدور مع الفريق الاخضر بدايه هذا الموسم. وكان خارط بوطيب في تدريب بطل المغرب الموسم الماضي استعدادا للمباريات المقبله علما ان اللاعب ما ظهرش مع الفريق منذ مباراه نهضه بركان برسم جوله 28 من بطوله الموسم الماضي. واعتمد جمال السلامي مدرب القلعه الخضراء على عبد الاله مذكور في مركز الظهير الايمن لتعويض عمر بوطيب. وقدم مذكور مستويات جيده نالت اعجاب الطاقم التقني والجمهور الرجاوي مما كيندرج تنافسيه قويه بينه وبين بوطيب بالاضافه لعمران فيدي الرسميه. رقم الرجاء الافضل في تاريخ البطوله الوطنيه. وحقق فريق الرجاء الرياضي الاحد الماضي رقم جديد ليه والمتمثل في احراز 9 الاهداف خلال اول 3 جولات من عمر البطوله الوطنيه. وكيتعتبر رقم الرجاء الافضل في تاريخ البطوله في الجولات الثلاثه الاولى منذ دخوله على الاحتراف خلال موسم 2011-2012. وبلغ الفريق الاخضر حاجز 9 الاهداف بعد تعادله مع الفتح الرباطي 3 اهداف المثليه في الجوله الاولى وتغلبه في الثانيه على سريع واتزن 3 الاهداف لهدفين ثم انتصاره على مولوديه وجده بثلاثيه نظيفه ضمن 3 الجولات. نجاح هجوميه اللي لقات اعجاب الجماهير الرجاويه فيما في المقابل طالبت باصلاح المنظومه الدفاعيه بعد ما تلقات شباك انس الزنيتي 5 الاهداف في 2 مباريات فقط. الرجاء يتخذ اول قرار في عهد الرئيس الاندلسي. وفي تفاصيل الخبر على المكتب المديري لفريق الرجاء الرياضي على فتح باب جديد للانخراط في وجه المنخرطين وذلك برسم الموسم الرياضي 2020-2021. واكدت اداره فريق الرجاء الرياضي انها فتحت باب جديد للانخراط بدايه من صباح اليوم الاربعاء 16 دجنبر وشرط ان حددت مبلغ الانخراط في 20,000 درهم. وطالب فريق الرجاء في بلاغ نشر على الموقع الرسمي من المنخرطين الحاليين اداء مبلغ الانخراط المصدق عليه في الجمع العام الاخير. أنيس محفوظ يخرج عن صمته ويوضح حقيقة إبعاده من الكتابة العامة للرجاء. وأكد أنيس محفوظ الكاتب العام لفريق الرجاء الرياضي أنه ما كيفهمش مبررات محاولة تغيير منصبه بالمكتب مسير للفريق وشان أنه مازال كاتب عام للرجاء يتقلد المنصب منذ اللجنة المؤقتة برئاسة محمد أوزال ووصل مهامه رفقة الرئيس جواد الزيات. ووضح محفوظ انه ما توصلش باي قرار رسمي كيأكد تغيير منصبه كما انه ما كيتهربش من المسؤوليه وكيرفض تقديم استقالته من مكتب المسير الحالي لرغبته في مواصله مهامه ككاتب عام. وشدد المسير الرجاوي على انه كيرفض اي منصب بروتوكولي يقدر ما يقدمش اي نفع للفريق في الظروف الحاليه حيث خبرته وكفاءته المهنيه هي اللي خولت ليه تقلد منصب الكاتب عام فريق بحجم الرجاء الرياضي. وضاف انيس محفوظ انه ما كيفهمش كيفاش كيشهد ليه الاندلسي وجميع اعضاء المكتب المسير بالكفاءه والمهنيه والحرص على خدمه المصلحه العليا للرجاء وفي الوقت نفسه كيرغب الرئيس المؤقت في تغيير منصبه رغم نجاحه في مهمته وقدرته على حسم ملفات كبيره لفائده الرجاء. الرجاء الرياضي يبحث عن تأمين طائرة خاصة للسفر إلى السنغال وكيسابق فريق الرجاء الرياضي الزمن من أجل تأمين طائرة خاصة تمكن الفريق الأخضر من الوصول للعاصمة السنغالية داكار قبل 48 ساعة من المواجهة اللي غتجمعوا فريق طونغيت السنغالي برسم الدور التمهيدي الثاني لدوري أبطال إفريقيا. وكيكتف رشيد الأندلسي الرئيس الجديد لفريق الرجاء اتصالاته مع مسؤولي شركة الخطوط الملكية المغربية
بدا في تامين رحله خاصه لتفادي ارهاق اللاعبين، خصوصا ان مباريات الذهاب والاياب ما كيفصلش بينهم الا اسبوع واحد، اضافه لالتزامه بلقاء ضد شباب المحمديه في الدوري الاحترافي بعد 4 ايام فقط من مباراه طونغيت السنغالي. ووضحت مصادر خاصه ان اداره الخطوط الملكيه المغربيه خبرت اداره الرجاء بضروره الحصول على وثيقه من وزاره الخارجيه المغربيه ترخص سفر بعثه فريق للسنغال عبر طائره تجاريه لخوض المواجهه المذكوره وفق الاجراءات الاحترازيه اللي فرضتها جائحه كورونا. طونغيت السنغالي ممنوع من خوض تدريبه استعدادا للرجاء، وفعلا على خصم الرجاء في دوري ابطال افريقيا تعذر على فريق طونغيت السنغالي مباشره تدريبه استعدادا لمواجهه الرجاء الرياضي الثلاثاء المقبل برسم ذهاب دور ما قبل المجموعات من دوري ابطال افريقيا، بعد ما قررت وزاره الداخليه السنغاليه منع التجمعات والتدريب الجماعيه تفاديا للموجه الثانيه من فيروس كورونا. واستنجد فريق طونغيت السنغالي بوزير الشباب والرياضه العوده للتدريب يطلب رخصه استثنائيه للسماح لفريقي طونغيت السنغالي ودياراف بمواصله استعداداتهم بالنظر لاستحقاقات القاريه اللي كتنتظرهم. جمهور الرجاء غاضب من فاخر ووصفه بابن الدار الجشع، وسجلت جماهير الرجاء الرياضي غضبها الكبير على الاطار الوطني والمدرب الرجاوي السابق محمد فاخر بحكم اقدامه بما اسموه بابتزاز النادي ملي قدم شكايه ضد الجامعه الملكيه والاتحاد الافريقي للاتحاد الدولي من اجل منع النسور الخضر من خوض منافسات عصبه الابطال الافريقيه بحال ما تسلمش مستحقاته لحكمت لاعبيه محكمه التحكيم الرياضي الطاس. وما زاد من غضب الجماهير الرجاويه هو اتفاق محامي فخير مع جواد الزيات بحضور محامي الجمعيه الملكيه بتوصل موكله مبلغ 580 مليون سنتيم من المنح اللي كيخصصها الاتحاد الافريقي بشكل مباشر في حال تاهله على كل دور من منافسات العصبه، فيما غيؤدي الرجاء مبلغ 140 مليون سنتيم للجزء المتبقي من مبلغ 720 مليون، والخاصه بصائر الدعوه ومجموع مستحقات منح احتلال المركز الثالث والفوز ببعض المباريات. كان هذا اخر خبر رجاوي في هذا اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.